فبكاؤك قد فتت كبدي يا قدس أنينك يشجينا ألما يا رب المعتقد ولغزة تنزف أفئدة وتثور براكين الجسد يا بلدي ستظل عزيزا ومهيبا كعرين الأسد أبناؤك ولدوا أبطالا أكرم بالوالد والولد كن جبلا إن عصفت ريح تثبت في الأرض كما الوتد وسماء إن هالك خطب تسمو في الجو بلا عمد كن كالماء بلطف يجري ويؤثر في الصخر الجمد وتجلد لتغيظ عدوا وتذيب الشامت بالكمد كن أنت الجيش برمته فالعبرة ليست بالعدد لا تيأس فصمودك حبل في جيد الغاصب من مسد لا تنكره إلا عين عمياء أصيبت بالرمد أنت الحاضر أنت الماضي والمستقبل وإلى الأبد.